يلا نشوفوا هاد العجينة كي دايره. المقادير نقولها لكم دابا. هاد la pâte، pâte pizza classique. يعني شنو كلاسيك؟ ما فيها لا زيت، ما فيها لا بيض، لا حليب، لا ما يكذب عليكم شي واحد. هاد البيتزا هادي، شوفوا تبارك الله كي كتهبط غير بوحدها. وعلاش وكيفاش؟ كلشي في التخمير اللي بقات فيه، كلشي في التخمير اللي بقات فيه والساعات اللي دوزها ديال التخمير. نخلي لكم في صندوق الوصف جميع المقادير والطريقة ديال التخمير وكل شيء. وان شاء الله الفيديو القادم غنديركم على هاد la pâte هادي. شوفوا القوام ديالها، دوزات 48 ساعة ديال التخمير، يعني يومين وهي في الثلاجه. شوفوا القوام ديالها تبارك الله الاستيك، ما كتقطعش كاع. نخلي لكم كل شيء ان شاء الله في صندوق الوصف. الصحة الراحه، تبخلوش لينا ب j'aime، partage.